كلام العوضي ويا الغانم، هم الغانم وهق كامل العوضي. شوفوا التغرير. العوضي. شكرا الاخ عدنان. طبعا انا لحظة لو قبل طبعا اي مادة؟ المادة 83. اي بند؟ الاخ الرئيس لا تشاقينا. الاخ الرئيس لا تشاقينا. اقول مو اول مرة، هاي ثاني مرة. حتى قانون المتقاعدين هم نفس الشيء، سلبوا حقنا ولا يابوا طارينا. شنو؟ لا شركة، لا عرفت الاخ الرئيس. فثاني مرة على الاقل يذكرون اسمائنا فيها. شكرا. شكرا اخ كامل. خلصت اخبارنا، عطني فاصل.